السلام عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله بخير. اليوم جيناكم بلعبة الدبابات الخرافية. طبعا هاي اللعبة كلش حلوة، عجبتني، قلت اصور عليها وياكم. يعني انت تبني الدبابة مالتك، شوف هاي يعني بنيتها، يعني هسه هنا جوا هذني، جوا ذني هسه مختي المدافع هنا تاير. هسه اشوفكم اللعبة. طبعا اليوم اتصور عليها وجاها تحديث، فقلت اصور بالليل المغربية، هسه الساعة 6. طبعا اللعبة بالتحديث ضافوا بيها شغلات حلوة، اللعبة اونلاين. هسه اشوفكم شرح. هاي تطلع كل فترة ذهب، وهاي تطلع كل فترة نفط. فهمتوا شباب؟ من هنا تشتري تصميم. هسه اشوفكم يعني تصميم واحد شلون انت هذا level 8 مسوي تصميم، هسه يطلع. شوف هذا تصميمه من حلو، هذا تصميم تقدر تشتري التصميم مالته. فهمتوا شباب؟ يعني من يشتري التصميم مالتك اعتقد تجيك 100، ما مجرب، ورا 16 ثانية 14 ثانية هاي جوا جاي يحسب، من يصير 0 دوسة راح تتغير التصاميم، تجيك تصاميم حلوة. ماكو تصميم هسه بيحظ، ما راح نشتري تصميم. انا عندي تصميمين. هاي الطانة ذهب، طبعا تلعب 10 ذهب، كان انا ب20 ونقصوهن اعتقد. انا level 9 باللعبة مثل ما قلت لكم. المشكلة سميتها محمد العراقي، طلع اسم مقلوبي. هاي رقم 2، هاي الدبابة رقم 2 بها ذني الانتحاريات، اروح عليها ركض ومدفع بالاخير. ورقم 3 ما لعبت بيها، لان اول ما تلعب اللعبة هيج يعلمك على البناء. نرجع على مالتنا، نرجع على هاي، نلعب هاي game بهاي game. خلينا نشوفكم طريقة البناء. دوس على هاي مالت الضبط مال اللعبة، هاي وين دوس على الصندوق تشتري الغراض وتبني الدبابة. يعني شوف ذني شباب، كل ما تصعد مستوى كل ما يعطيك اغراض احسن. وشلون نشوف الدبابة هسه من هنا؟ هسه ما دا العب، دا اجرب الدبابة. شوفوا يعني يهجم علي اسويه، تعرفون بعد. هاي من هنا التصميم الثالث تقدر هم تغير بيه، يعني انت تسوي تصميم وتلعب بيه. من هنا تقفل هاي 3 مثلثات، يعني دبابة كلها تقوم تتحكم بيها. افتحه تقدر النوب من تقفلها وتدوس تقدر تمسحها كلها والنوب تسوي وحدة جديدة. راح اطب level 10، خلينا نلعب وياكم جيمين. Go to base. طبعا 10 ذهب، نفط شوية بطيء، عندي 15. ونسيت اقول لكم من هنا التطوير، يعني تطوير كل فترة يجي. هسه هاي كلها تطوير، هاي لها تطوير، هاي لها تطوير، هاي تطوير. خلينا نطوره، ولو انا ما استعمل، استعمل هذا، ما استعمل ذني. هاي المحرك اهم شي، ذني الاسلحة طبعا بيها اشكال اسلحة، اسلحة خرافية، بس شوية ما اقدر استعملهن الا صعد level. همة البنزين ما اعرف شنو اصلا، تسرع ما شنو. هاي هنا مدافع دفاع، يعني عرفت شباب شلون هسه انا حاط دفاع على المدافع، يعني اللي يشوف ما يدري، يعني من اللي العب ضده ما يدري عندي مدافع مختلهن، وهم انه يساعدن على الدفاع. نبحث. طبعا اللعبة ما صار لها شهر من نزلت، لعبة خرافية، تصميمه ما حلو. هذا هم مختل المدافع، راح تبدي بعد 10. تقدر تبحث عن غير خصم تفلت، يعني اذا ما عجبك. الكؤوس مالاتي اعلى من مالاته. روح دمرت تدمير هذا، روح. خوش بطل، خوش لاعب ضدي هذا، اعتقد سحني. تصميمي شوية في يطير. روحي روحي، لا خسرت والله. شلون فاز بقن بس المدافع. سوقتك تنشر. طبعا شوفوا يا شباب، هي هاي اللعبة. خلينا نجرب التصميم الثاني. طبعا هذا تصميمي الاصلي، يعني اللي العب بيه دائما، وذاك اليوم سويته قلت اجربه وياكم تصميمين. جاري البحث عن خصم، ان شاء الله خصم سهل مو مثل هذا صعب. لا غيرت خصم، يلا عادي. شنو هاي؟ هاي شنو؟ هذا عود يريد يمشي ويرميني من فوق، هذا خسران بابا. طبعا انت تقدر تبحث تغير من هنا، بس راحت هسه ما نقدر. شو ورطك انت؟ امشي. بعد لا تلعب وياي، فاهم؟ شوف هاي المدفعية اقوى طبعا، دمرته تدمير اصلا. طبعا شباب شكرا لدعمكم، ما تقصرون. انتهى دمه، انتهت اللعبة، فزت عليه. هي هاي نظام اللعبة، ما يحتاج شرح. اول ما تنزل يعلمك شلون تبني طان صندوق مال تطويرات، طبعا يعطيك كله. من تصعد level يلا تقدر تفتح. راح اصعد level، ما بقى لي 173 يريد 200. طبعا متدني من هنا تشاهد مقطع، ومن هنا يعطيك صندوق كل 15 ساعة اعتقد. نعم نشاهد مقطع هم يعطيك صندوق. هي هاي اللعبة شباب، التصميم الثالث والأول مثل ما قلت لكم. وهاي الجواهر يعني فائدتها قليلة، بس مجرد تقدر تشتري بيها. وهاي كين. طبعا شباب هنا نهاية المقطع، لا تنسى اللايك والاشتراك بالقناة ليصلك كل ما هو جديد. مع السلامة.